مو ضد المرأة. مو ضد المرأة. حكاية بخت تنقال. أثق بإبليس لكن ما أثق بيها. مو ضد المرأة، حكاية بخت تنقال. أثق بإبليس لكن ما أثق بيها. اللي يدور ستر يتعوذ النسوان. أنا أول من حكاها وراح أسويها. موجودة الأصيلة المال فاها العيب، بس هي المصيبة شلون تلقيها؟ تاهت بالبلد من طبل الانترنت، من صار الموبايل كعبة ايديها. الله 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 الله، حلو حلو. موجودة الأصيلة المال فاها العيب، بس هي المصيبة شلون تلقيها؟ تاهت بالبلد من طبل الانترنت، من صار الموبايل كعبة ايديها. خنعوف اللبس اصل الشاب الروح الشريفة اللي ما تنزل روسها ليه. خنعوف اللبس أصل الشرف بالروح الشريفة اللي ما تنزل روسها ليها. ولا يسولف لي واحد عود زلمة وحوك قافل بابها وما حد يمر بيها. إذا رادت تخونك لو تحطها ببير طيحة شاربك تقدر تسويها. المشي لا يسولف لي واحد عود زلمة وحوك قافل بابها وما حد يمر بيها. إذا رادت تخونك لو تحطها ببير طيحة شاربك تقدر تسويها. المشى ومرفوع راس الزود لخته يصير. عافية عافية عافية. مشى ومرفوع راس الزود لخته يصير. الواجب كل صباح يبوس رجليها، ومن حق كل مرة تكمل دراسة تريد. اللي تدور علم على الراس خليها. كلية العلم مو ملتقى العشاق. علم تنطينا واحنا اخلاق ننطيها، تطلع منا هلهل حشمة من العين، وذا وصلت قسمها شقد صبغ بيها. التحب قبل الزواج قول عندها اهداف، تحلم بالزواج واسرة تبنيها. يا حوا العفو، المتزوجة ليش تخون؟ المتزوجة وتصاحب شرد اسميها. نزعت مستحاها الخاطر اللذات، والاخ يشتغل ويخلي بيديها. الفرطت بالشرف لو تلبس القرآن، معناها اللي تشل معانيها. بت الليل أشرف عندي من بت بيت، التدنس بيتها من يغيب راعيها. الله الله. طيحتن عقل ما شالها التاريخ، وفشلتن زلم نفخر بساميها. ترى التزعل علي وتذمني عدها اشكال. الله. ما تزعل لو ان القلت مو بيها. الله الله. اكيد البت تصول ندنق لها جلال، والانترس الذنب ندعي الله يهديها. أثير يعني ما.